عليكم البنات، اخباركم؟ اش كتعدوا؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن غادي نصايبوا كوزاميه، وما ادراك ما كوزاميه. خيتي ها انت خيتي غتشدي جوج معالق تاع الزبدة مع معلقه زيت، تشحريهم وزيدي عليهم جوج معالق تاع الدقيق حتى تيوليو بهذاك الشكل، وزيدي عليهم اخويتي الحليب بشوية بشوية وانت كتحركي باش ما يبقاوش لك اخويتي دوك الحبيبات. من الاحسن ديروا لعندكم الطراب. ايوا صافي اخويتي انا كنزيد الحليب وانا كنحرك بهاد الطريقة اخويتي حتى تنزيدوا الحليب كله وتحيدوا لينا هذوك الكويرات. على حسب عدد الافراد، الا كانوا بزاف ديروا، الا كنتو كثارين يعني حنايا كنا 3 4 راه هذا القياس راه مزيان. هنا اخويتي كنقلي الفريت ديالي، الزيت راه قليله اخويتي راه ولات غالية. هنا البيشاميل ديالي تصايبات ثاني زدت عليها اخويتي فرميجات، وحكي عليها شوية الكوزه اخويتي، زيدي فيها مليحة وبزيره باش تجي بنينه، شوية الملحة وشوية البزار اخويتي، وها هي موجودة. وانت اخويتي كنحطوا الفريت ديالنا ونحطوا عليها الفريت ديالنا، كنزيدوا عليها البنات شوية الدجاج شوية الكفتة اللي عندنا، وكنزيدوا عليها اختي هذا la dinde fumée حتى هوايا. وصافي اخويتي على ديك الفريت، وكنحطوا عليها البيشاميل. الفريت اختي جات عند الزينات كتشهي ما شاء الله، ما شهيتكم فيها البنات. سمحوا لي على التصويره البنات، راه شحال هذا ما صورت راني تلفت. ها نتوما البنات كنشد البصله والدجاج والثومه، وهذا عندي شامبينيون الا عندكم. المهم كتشوفوا نتوما داكشي اللي عندكم، وكتشحروا خيتي داكشي مع الملحة وبزار من طبيعة الحال، شوية الزويتات العود، وداكشي كيجي يا سلام. ما نعاودش لكم راه كيحماقوا على الدراري الصغار. من طبيعة الحال مرة في شحال ماشي مشكل نديروا ليهم شهيوه اللي في شكل اللي ماشي دائما كياكلوها. وكنزيد اخويتي الشامبينيون، وكندير هذيك الفريس ديالي في ال moule اللي غندخلو للفران، كنزيد عليه الخليط ديالي هذا اللي شحرت كله هو، وكنزيد عليه البيشاميل من الفوق ونحك عليه خيتي. البيشاميل البنات منين طيب ديروا فيها الموتزاريلا الا عندكم، راه كتجي معاها فنه باش هكا كتجي معلكه من الداخل الموتزاريلا، ومن الفوق كنديروا فرماج احمر، كتجي خطيرة وبنينه وما تيقنعوش منها الوليدات الصغار. voilà البنات هنا شحيري شحيري حتى كيتشحر هذاك الشيء مزيان، وتنزيد هذاك la dinde fumée كنقطعو هكا مرصوات صغارين. صافي اختي غيتشحر هذاك الشيء شوية باش ما يبقاش مزفر، ونزيدو عليه اخويتي ديك كما قلت لكم كنستفوا البطاطا من التحت وكنديروا هذاك الخليط ديالنا، وكنزيدو البطاطا من الفوق صافي، وكنزيدو البيشاميل عاوتاني من الفوق. البيشاميل البنات كما قلت لكم حكوا فيها شوية الموتزاريلا راه كتجيها زوينة، كتجي زوينة، كتجي معلكه. انا ردت فيها جوج فريميجات مثلثين وزدت فيها مازال الموتزاريلا. وليت كنعكز على اليوتيوب لان ما فيهش المشاهدات، داكشي علاش ما بقيتش كنحط سميتو، ما بقيتش كنحط les vidéos بزاف. المهم درت واحد الشويقيق تمايا انا عندي تاع الفرماج، الا عندكم تاع الموتزاريلا زيدوها من صافي اختي. وكندير هذيك البيشاميل ديالي كما قلت لكم ديروا فيها شوية الموتزاريلا راه كتجي معلكه وزوينه وبنينه. كنتمنى منكم التشجيعات و les likes، على الاقل ديروا لنا like وخليونا تعليقاتكم الزوينة اللي كتحفزنا باش دائما نحطوا الجديد. وهنا خوتي بقيت كنحك الفرماج الاحمر ودخلتها حتى تحمرات، وملي تحمرات عاود حكيت عليها فرماج احمر من الفوق، راه كتجي يا سلام شهوة منها. وحسن اختي ما تمشي تاكلها في الزنقة بزباله الفلوس، راه كتصايبيها في الدار وكطلع لك رخيصة وبنينه وعارفه شنو كتاكلي. يلا اختي بالصحة والراحة، ما تنسيش معاك like، ولا كنتي اول مرة كتشوفي الفيديو بركي اختي على داك المربع الاحمر باش تابوني معايا، وبالصحه والراحة. وبصحتنا وراحتنا. اللهم ادمها علينا نعمه واحفظها من الزوال يا رب. يلا حبيباتي نشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد، وكنتمنى صراحة تشجيعات باش ان شاء الله نعاود نتفكر هذا ما بقاش كنحط فيه اليوتيوب، باش نعاود نحط لكم عاوتاني فيديوهات جدادين. كنحماق عليكم، bye bye.